السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه الشيف سامي كويزين. اليوم ان شاء الله راح نديروا طارطه تاع التفاح، طارطه بوم رابيد وبنينه وهيلتي كما يقولوا، مليحه للصحه. واش نديروا دركا؟ نديروا القارص تاعنا هنايا ونبداو نرابيو في التفاح. نديروا القارص باش التفاح ما يكحلش. هاوليك التفاح تاعنا رانا رابيناه كما قلت لكم. التفاح لازم يكون مقشر. غنكتب لكم من تحت شحال من تفاحه عندي هنايا. لاكانيل، اللي ما يحبش لاكانيل يقدر يستغنى عليها ما يديرهاش. ونخلطو مع القارص. ودوكا نزيدو المكسرات تاعنا نخلطوها مع التفاح واللاكانيل والقارص. اوكي، هذا رانا فريناها. دوكا نحكمو هذا. واش نحكمو؟ نديرو الشوفان، الاوت. عندي هنا الفارينة، دوك نكتب لكم شحال فارينة. وعندي هنا السكر. ونخلطو كلش. اوكي، هذا رانا خلطناه. دوكا نحكمو التين تاعنا ونحكمو الرابي والزبده لداخل كما راكم تشوفوا هكذا. هاي كان درنا الزبده تاعنا من تحت. دوكا نفرشو كوش من هذايا لداخل كما راكم تشوفوا. واش نديرو دركا؟ كوش تاع التفاح. اوكي، درنا دوكا هذه التفاح. دوكا نزيدو كوش تاع هذا. درنا لاكوش تاع الفارينة والشوفان. دوكا نزيدو كوش تاع التفاح. هو كلش 3 كوش. اوكي، درنا لا دوزيام كوش تاع التفاح. دوكا نزيدو لا دوزيام كوش تاع الشوفان والافوان وفارينة وسكر. هكذا نعبزو، بصح ما نعبزوش بزاف، غير شويه برك. دوكا نديرو لا طروازيام لا دينيير كوش تاع التفاح. هات لا ريحه ما شاء الله تاع لاكانيل والتفاح. اوكي، دوكا نزيدو لا دينيير كوش تاع الفارينة اوكي، فرينا لا كوش. دوكا هنا عندي شويه سكر. نديرو هكذا شويه سكر هكذا من الفوق باش يمد من الكولور. دوكا نزيدو الزبده من الفوق، نكوفريوها بيان بالزبده. هاوليك دوكا نحطوه في الكوشه على 180 درجه لمده 35 حتى 40 دقيقه، 35 40 مينوت. هاوليك لاطاخ تاعنا راهي طابت، جات ما شاء الله كما راكم تشوفوا. هاوليك واش نقول لكم؟ اذا عجبتكم لا فيديو هذه ما تنساوش تشتركوا وعبزوا على الجرس باش يلحقوكم دي فيديو جدد. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخرى، والسلام عليكم.